السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الشوربة كتجي غزاله وصحيه، نبدلوا بها. المهم غادي نحتاجو فيها قريعه خضراء كيف كتشوفوا معايا، وغادي ناخذ ثلاثة د البطاطات وبصله خضاريه. المهم انا خديت هاد القياس، دار ليا 4 د جبيبنات كبار. بغيتو تقلوا، بغيتو تكثروا، نتوما على حسب عدد الافراد ديالكم. المهم كيف كتشوفوا غادي نقرد كلشي قطع عشوائيه، يعني ماشي بالضرورة تصغري ولا، قطع عشوائية صافي. كنقطع بحال هاد الشكل وغادي نكمل. غادي ندير في الاقامة غير شوية ديال الزويته بلديه، شوية د مليحة وشوية ديال البزار فقط. هادشي اللي غادي نحتاج معاهم. صراحة هاد الشوربة كتجي زوينة ومغايره، بالخصوص هذيك la crème اللي كتزيدي عليها كتعطي واحد البنه اللي يا سلام، واو والله ما تقدري تقنعي منها. بالنسبة للناس اللي كيعجبهم les soupes، اما بالنسبة للناس اللي ما كيعجبوهمش هاد الشيء فغير بعدوا عليها، ما غاديش تعجبكم. اللي كيكون من عشاق les soupes هكا والتنوع يعجبهم هاد الشيء، ما كاين مشكل. كيف قلت لكم هنا ضفت شوية ديال البزار، تقريبا القياس ديال نص معلقه اللي ضفت ديال البزار، بزار فلفل اسود هكذا. ضفت شوية ديال المليحه وغادي نضيف زويته بلديه اميها اللي غادي نخليهم كيغلاو صافي. شوية ديال القزبر كارم هنا نسيتو، انا كيعجبني، تقدروا تستغناو عليه الا ما كانش عندكم. ها نتوما كتشوفوا شوية ديال البزار، شوية ديال المليحه، شوية ديال القزبر كارم وزويته بلديه صافي. غادي نمرق ميها ونخليه كيطيب. هنا راه بديت كنشحر واحد شوية، غير شوية، واحد 3 دقائق هكاك اللي ديتو جبتو فوق البوطه عاد باش مرقت، غير باش العافية تقيس كاع الخضرة صافي. هادشي اللي كاين صافي. مرقت وغادي نخليه حتى كيطيب مزيان. من بعد غادي نخليه يبرد واحد شوية وغادي نطحنو. هانتوما كتشوفوا هنا راكم عارفين رمضان هوك وهوك صافي، غير قبلوا على ما شفتوا. كيف كتشوفوا معايا هنا ضفتو خويتو من بعد ما طحنتو، خويتو في كاميله النيت ولا طنجره ولا اي حاجة كانت متوفرة، كاسرونه، المهم اللي غادي ديروه فيها. رديتو فوق البوطه وخليتو كيطبخ. غادي نزيد عليه كريم هذا وغادي نخليه كيطبخ. غادي نحك عليه فرماج احمر صافي. غادي نخليه كيطبخ وغادي من بعد ما غادي يطيب غادي نخوي في جبيبنات، والتزيين كيبقى اختياري لكم. انا فقط اجتهدت واحد شوي، درت زعما ديك اللعيبة ديال الزخرفات. المهم ها نتوما غادي تشوفوها في الاخير الفيديو. نتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، جربوها صراحة كتجي خفيفة وبنينه، ما غاديش تشبعوا منها. نتمنى ما تنساوش تشتركوا و les likes و les commentaires، ونلاقاو يا ربي في فيديو جاي ان شاء الله بوصفه جديدة. خليتكم على خير.